عوفني زهراء، عوفني الوخر ما. ربعك ربعك، شنو السالفة؟ انا عمري 50 ورياضي، اخذ هرمون، جسمي معضل، وشنو تريد؟ تريد احضرك؟ تدلل. تريدون انجح من السادس؟ طلعوا من الاولى من السجن. فارس احلام، ان شاء الله عليك. ما موجود هنا. شنو ما موجود هنا؟ ما موجود، لان الشخص اللي اريده ما القاه لا هنا ولا خارج العراق. كرماني افضل امرأة في الحجاب. ولك قواء، استغفر الله، اللهم اجرنا. جت عشاية ورجعت. نايم وليدي، نومته حلوة. مفاجآت هواي، الله بالخير اخوي. هلا. طبعا اخوي ما جابه ابوي. هذا كاتب لي حسين، ابو حسين متزوج، فجوا روح لك حسين منين منزله؟ من سوق بلاي. المن تحب تعايد بما انه احنا على ابواب عيد؟ ام الجهال. ام الجهال؟ ام الجهال. متزوج؟ لا، بس اساميها ام الجهال. لا، هسه تزعل، هسه يمكن تزعل. يالي. والله لين واقف صفك الاحتياج. لو صار لكم ايش قد قلت؟ 3 اشهر. همين ناوي تتزوجها؟ لا. خل استقر بالبدايه. يا موالي. 2007. وهي يا موالي؟ 2008. السلام عليكم. عليكم السلام حبيبي. عندك شاي؟ لا، عندك قنادر. فالزوج يرحم والديك. نادي ملف. وعندي موال. اي، يلا تفضل. يقول لها من دق، يقول لها من يدق الباب، يقول لها من يدق الباب، يقول لها جهة ثاني. من يدق الباب شو بالليل؟ يقول لها جهة ثاني، تفضل فوت. اي. بلبس موديل ثاني. الله. ايه. اي. اعطتني ثلاث بواصات، فرحت وراحت احزاني. ايه.